خواتي، بعد ما درت لكم la pâte feuilletée، اليوم ندير لكم المملحه الاولى، هي pizza couverte. ان شاء الله تعجبكم. donc directement درت la première pâte، قصيت la pâte هادي en deux، درتها سنيوه هادي الكبيرة تاع الكوشه. étalيت la première pâte هكذا رقيقه، شوفوها ها هكذا رقيقه. Piquيتها بال coupe-pâte بهذا، هذا pique-pâte، درتها لتحت. دوك ندير لها sauce tomate، نستعمل هادي جامبو، هاي موجودة ب les supérettes، en plus promotion. نزيد شوية تاع هادي la sauce tomate، نزيد شوية زيت زيتون، شوية فلفل كحل لهادي la sauce tomate باش تجي بنينه. عندي fromage râpé، عندي la viande hachée. la viande hachée درت فيها بصله، شوية ملح، شوية فلفل كحل، قليتهم شوية زيت زيتون. voilà، هادي pour la dorure درت بيضه، وعندي شوية زيتون كحل. voilà، هذه هي الطريقه. donc نديرو la sauce tomate هي الاولى، étalيوها، ومن بعد نزيدو عليها هذيك la viande hachée، ال fromage râpé، ومن بعد نغلقوها. ندير الطريقة ومن بعد نوليو. اخواتي، درت la sauce tomate هذيك، donc نزيد هذيك la viande hachée، نديرها كامل هكذا. étalيها كاع جمعها. راني نصور وحدي، je m'excuse pour le هكذا. ما نوصلوش الجوانب باش نقدر نغلقوها هكذا. نزيدو عليها هذاك ال fromage râpé. تجي بنينه. تقدري ديريها بال thon اذا حبيتي، ولا les restes تاع ال poulet اذا عندك. voilà، نسيت ما قلت لكمش، la sauce tomate درت شوية le thym، زعتره، تجي بنينه. voilà، تقدري ديريها تاني بطوماطيش، ف la tomate fraîche وحدها، تقطعيها دوار دوار، تستفيها، ديري عليها شوية ملح، شوية زيت زيتون، طلقي tout simplement، سهله. voilà، هاي الطريقه. donc حليت هذيك la pâte بيد واحدة ما نقدرش نديرها من الفوق، من بعد نوليو. هاي la pizza couverte تاعي، بعد ما درت la deuxième couche، درت لها la dorure من فوق، dessinيت عليها. هاي شوفوا، dessinيت برك، ما قطعتش، dessinيت برك هكذا des traits ديك horizontal et vertical، درت des carreaux، ومن بعد درت حبه حبه زيتون. voilà، ها هي شوفوها. انا كنت déjà سخنت ال four ربع ساعة من قبل باش يكون ال four سخون. نتوما ديروا ال four نتاعكم à fond، اقصى درجه، باش la pâte feuilletée تاعكم تقدر تطلع، خاطر ال four تاع الدار وال four تاع برا ماشي كيف كيف، لازم يكون سخون بزاف. كي يسخن ديروا، كي تشوفوها طلعت زيدوا شعلوا من الفوق باش تتحمر en même temps la pâte هذيك la deuxième couche تطلع لكم تاني، ال feuilletage يطلع. ومن بعد كي تشوفوها طابت قصوها، تبعوا هادو الخطوط. قصوها، ردوها لل four باش تكمل الطياب تاعها، ومن بعد نشوفوها في طبق التقديم. خواتي، هاي la pâte في البيتزا couverte تاعي بعد ما تحمرت من الفوق. دوك نردها، قطعتها هكذا، شوفوها هاي، شوفوا ال feuilletage كيفاش تقرمش، كيفاش تجي مقرمشه من فوق. شوفوها هاي، شوفوا ال feuilletage كيفاش جا، ما شاء الله روعه. هاي ال feuilletage، شوفوها هنا، ان شاء الله الصورة تكون واضحه. انا مازال ما تحمرتليش شويه، نردها، قطعتها، عاود قطعتها، دوك نردها للفوق، من بعد نجبدوها تشوفوها في طبق تقديم. هاي la pizza couverte تاعي وجدت، هاي كيفاش جات، ها متقرمش، هاي شوفوها، ها كيف كيف، شوفوها قطعه قطعه، هاي نحيها لكم. هاي la viande hachée داخل، جات ما شاء الله. ان شاء الله تعجبكم الوصفه. الى اللقاء المملحه المقبلة ان شاء الله.